سلام، كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. نهار جديد وفطور جديد اللي انا متاكده غادي ينال الاعجاب ديالكم. حسبي الله لا اله الا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا بغيت غير نقول لكم انا كنشارك معكم افكار ديال الوصفات اللي غادي تكون اللي كتكون اقتصاديه، لا على الجيب لا على الوقفه. الهدف ديالي ماشي هو انني انا نوريكم وصفات او نشارك معكم معا او نشارك معكم شي حاجه، ولكن انا كنبغي نوريكم او نعلمكم كيفاش ممكن تفعلوا الاقتصاد في حياتكم ويكون فن. ماشي بالضروره انكم الا تسمعوا كلمه اقتصاد اي تحب لكم تسقري موجوع. هذه غير واحد اونتر بارونتيز وصافي. المهم هاد الوصفه اليوم غنشارك معكم غزاله من اصل اسباني، خفيفه ظريفه، ما كتاخذش وقت كتير وما كتاخذش مقادير كبيره. باللمسه ديالي الخاصه بطبيعه الحال غادي تعجبكم. واحد المملحه مقرمله ما غتولي معتمده عندكم والله، لانها غزاله وغادي تعجب الكبير والصغير. وكذلك غادي نشارك معكم واحد الفطيره حلوه بلا بات بغيزي. ما تسوقوش نتوما للسميه، لان في الاخر كلشي فيه دقيق وزبده وكيدخل الفران، يعني راه كل شيء ممكن انه يصايبو. كتجي زوينه هكا، درتها حتى هي كذلك بالكريم باتيسير والتفاح. المهم كتجي منعشه وخفيفه وظريفه على القلب كيف ما نتوما بطبيعه الحال. ندوزو البنات المقادير. واول حاجه درتها، اول حاجه خديتها هي المقيله درت فيها البصله مقطعه صغيره، ودرت الكرنب. نتوما في الوصفه الاصليه فيها الفلفله، انا ما عنديش الفلفله وحاليا لانها غاليه انا استغنيت عليها. الوصفه الاصليه فيها الفلفله البنات، فلفله في اللوان يعني الخضراء او الحمراء، يعني اكثريه خاصها تكون فيها الفلفله الحمراء باش تعطيها اللون. ومطيشه صافي. انا ما عنديش الفلفله غاليه، ما عندنا ما نديرو بها. درت البصله والكرنب، شويه ديال الملحه، شويه ديال زيت البزار، شويه ديال الثومه. وكيف ما شفتوا معايا كاس اللي عندي انا راه صغير ديال الزيت. نتوما غادي ديروا كاس لاروب، الكاس الكبير ديالكم. البنات كاس لاروب، لان هذاك الزيت هذاك ملي غنطيبوا به هذيك البصله غادي نضيفوه هنايا في العجينه. صافي غنحطوها تشحر في المقله مزيان مزيان. وراه زدت التحميره البنات لان كما قلت لكم كتكون فيها الفلفله الحمراء باش كتعطي اللون. بالنسبه لي ما درتش الفلفله الحمراء، درت تحمير باش غادا تعطيني اللون ديالها. صافي راه قلت لكم ملحه البزار، سكنجبير، ملحه والبزار والثومه والزيت. صافي هادشي اللي غادي ديري فيها والتحميره. الا عندك فلفله ما غاديش ديري تحميره بطبيعه الحال. ها انا حطيت هنا هاد الحشوه هذه باش غادا تسقطر وغترجع لي هذاك الزيت اللي انا عطيتها طيب فيه. غترجعوا لي غادا نديرو انا في العجانه باش غادا نعجن به. صافي هنا خديت نص كيلو ديال الفورص، زدت عليه هذاك الزبيته اللي صفيت من البصله والكروم. صافي وغادا نزيد عليها واحد المعلقه صغيره ديال الملحه ومعلقه صغيره ديال الخميره. انت ممكن ديري خماره ساشي ديال 10 درهم. صافي غتعجني العجينه بجوج كيسان تقريبا او جوج كيسان لاروب ديال الماء. انا حيت خدا ليا كاس عامر وكاس الاخر ما عامرش. صافي غنخليها تعجن تكون قاصحه البنات العجينه ديالها ما تكونش رطبه. ولا ما كانتش عندك العجانه اللي غادا تدلكها دلكيها نتيا بيديك. غير هي كما قلت لكم ما تفوتيش جوج كيسان ديال الماء اولا جوج كيسان لاروب. انا راه خدات ليا جوج كيسان لاروب. صافي باش تبقى قاصحه. انا كنوريكم شحال قاصحه يعني ما كتجمعش دغيا. صافي وغادا تستعن بالدقيق باش نطلقها، ماشي حيت كتلصق ولكن غير باش تسهل عليا انني نطلقها ما تمحنيش. هادشي اللي كاين البنات. دغيا غادا تسرحيها وغتخليها شويه رقيقه، ما رقيقاش تاني بزاف، ولكن المهم راك شفتوها كيفاش جات فاش وريتها لكم في الاول في الفيديو. في الاول كيكون واحد السمك ديالها ما رقيقش ولكن تاني ما غليظش، يعني باش تجي هكا طبقه مقرمله ومقرمشه وتجي كلها طايبه لينا. انا غنبقى حتى نسرحها هكا مزيان. سرحتها حتى درتها في اللاطا، والبلاصه اللي ما قادانيش لقيت بلاصه اخرى كبيره كنقطعها وكنعاود نسودي هذيك البلاصه بالعجينه. المهم حتى انني نطلعها غير واحد شويه بحال هكاك من الجناب باش نحط فيها الحشوه ديالنا، باش حتى شي بلاصه ما تبقى بلا حشوه. هنا حيتاش اللاطه شويه كبيره والعجينه جاتني يلا هي ديك الحد في القد. الحشوه البنات درنا البصله والكرنب كما قلت لكم. عندكم فلفله، هي الاصلي الوصفه الاصليه فيها الفلفله. انا ما عنديش، ما درتش الفلفله، درت الكرنب فقط. ملي غادا طيب لينا غادا نضيفوا عليها واحد جوج بيضات مسلوقين. غتسلقي البيض وغادا تقطعيه بحال هكا وغتزيدي الطون. هذه هي الاصل البنات ديالها، هو الطون. بغيتو ديروا كفته لدان ديروا اللي عجبكم، ولكن راه هي في الاصل الطون. وانا هنا وريتكم الطون ديالي باش تشوفوا كي داير. راه كيجي رائع، ريحته احسن من الميلون، المذاق ديالو اروع. انا درت واحد شويه وجاني باقي بحال خاصني نزيد. وانا قلت علاش ما نوريكمش القرعه ديالي. هي دابا بديت بها من رمضان، راه باقي عندي. راه تقريبا قداتني في هذه القرعه بغنيطه وحده. خديتها يمكن شي كيلو الصرف، طلعت عليا بشي 8 ب 40 درهم يعني 800 ريال. عمرت لي هذيك القرعه ومازال واحد شويه اخر كملته في الاول، يعني قرعه وربع تقريبا ديال الطون اللي عمرت ليا.
هنا خلطت الحشوم مع بعضياتها حتى نساجموا مع بعضهم البيض والطون وهذيك البصيله ديالنا، وغادا نبدا نسرحها هكايا فوق هذيك العجينه ديالي. صافي غادا نكمل. عرفتوا راه كتجي بنينه البنات ومقرمله وواحد الحشوه خطيره، يعني راه ما كتفهموهاش، خصوصا هذه اللي درت انايا. انا صراحه ماشي من محبي الفلفله الصراحه، من كذبش عليكم في العماره، او الناس راها اذواق. يعني انا بحال هكا البصله والكرم ما بانش هذاك اللوغو ديال الفلفله كتير، يعني انا جاتني انا نفضل انني ندير هكا ما نديرش الفلفله. وانتم ديروا اللي عجبكم. انا قلت لكم الاصل وقلت لكم انا شنو غيرت، ماشي حيتاش غيرت بغيت، ولكن حيتاش تكايست على جيبي. ما كاينش الفلفله غاليه. انا فاش خرجت ناخذها لقيتها ب 400 ريال، قلت لها بالناقص صافي انا غنشد داك الطريف الاخر. كيف ما شفتوا قسمت العجينه في الاول على جوج، درت طريف كبير هو اللي سرحته، الطريف الفوقاني خليته صغير شويه. انا هنايا سرحته مزيان رقيق، وبقيت كنلعب بهاد التقابه هذه، وعجباتني وبقيت كنتقاب الراحه النفسيه. شو المنظر ديال الجواعر الصراحه فن. خاصها تكون متقوبه البنات باش ما تنفخش وتبقى مع اختها ملاصقين، باش طيب الفوقانيه والطيب التحتانيه. لا العجينه الفوقانيه لا العجينه التحتانيه. صافي انايا هنا كما تشوفوا سوديتها، يعني لحمتها مع اختها باش تغطى لينا، وغادي نزيد مازال نتقبها بالفرشيطه، وغادي ندهنها بالبيض من الفوق. درت انا البيض مع شويه ديال الصوجه ودهنتها بها ودخلتها الفران. تكون العافيه مهيله البنات تطيب، ماشي تجهدوا عليها وتخلوها ما تطيبش لكم من الوسط، خاصها تكون العافيه مهيله حتى تطيب كلها. وشعلوا عليها غير من التحت حتى تبان لكم بان الحموريه وداك الطياب بدا كيطلع عليها من الجناب. عاد باش تشعلوا عليها الفوق باش يكمل الطياب من الفوق، يعني ما تشعلوش عليها من الفوق لتحت دغيا مخطا. لكن عندكم الفرن الكهربائي كديروا المروحه، اما لكن غير ديال الغاز اولا ديال الطون عندي العادي كنشعلهم غير من التحت كيبدا تبان لي الدات كطيب من الجناب، عاد باش كنشعل الفوقاني باش في نفس الوقت يتحمروا دغيا في داك الوقت اللي بقى. صافي هادشي اللي كاين ما كتاخذش وقت كبير. دابا غادي نوجدوا لاباط بغيزي. لاباط بغيزي شنو غتحتاجوا ليها البنات؟ 250 غرام ديال الطحين، انا عطيته لكم بالعبار، اولا تاخذوا كاس كبير ديال العنبه تعمروه مزيان مزيان ديال الطحين. المهم انا من الاحسن تعبروه رابعه ديال الفورس. غزيدوا عليها 70 غرام ديال السكر كلاصي اولا نص كاس، يعني انا اللي درتو بالكيسان غديروا جوج كيسان يكونوا عامرين مزيان بالفورس، وغديروا نص كاس ديال السكر كلاصي. بغيتوا العبار عندكم 250 غرام ديال الفورس مع 70 غرام ديال السكر كلاصي مع قبيصه ديال الملحه مع 100 غرام ديال الزبده. من الاحسن تكون بارده وتكون داك الاخرى ماشي هذه، انا عندي غير هذه ديال العلبه، الاخرى عندي في المجمد صافي ما جبدتهاش، ديك ديال العبار ما جبدتهاش. غادا تمحني وانا زربانه. شوفوا فين درتها في الهاشوار. صافي خلطت هذاك الدقيق مع الزبده وبوحدهم بلا ما نبقى انا نرمل فيها. صافي غادا نحيد هذاك الموس وغادا نزيد معلقه كبيره ديال الزيت وواحد صفار ديال البيضه، هادو هما السوائل. من بعد غادا ناخذ 4 المعالق كبار ديال الماء حطيتهم في داك الكاس وبديت كنعجن. شوفوا البنات انا حطيت 4 المعالق كبار، ولكن انا ما هزتش ليا 4 المعالق كبار، هزت ليا تقريبا 2 معالق كبار، يعني مع البيضه ومع المعلقه كبيره ديال الزيت هزت ليا تقريبا 2 معالق كبار اولا 2 معالق ونص. يعني ها نتوما غتشوفوا الكاس راه غيبقى فيه تقريبا نص، وانا كتعبر فيه حيت هذاك الكاس غير صغيور راه ماشي كبير، راه غير كيبان في التصوير هكا كبير، راه غير صغيور فيه 4 المعالق كبار عامرين. وبقيت كنعجن. ها نتوما راه ما غنسرع على فيديو لا حتى شي حاجه وما كنعجنش، يعني غير كنجمع غير بيديا فحال هكايا حتى كتجمع ليا. صافي يعني كنحاول مع واخا تبقى تبان لكم فرته وهذا راه دغيا كتجمع مع ديك الزبده دغيا كتلبس الدقيق كامل، خصوصا ملي كديروا لها الهاشوار راه اسهل حاجه احسن من انكم ديروا يديكم وتبقاو ترملوا فيها. ها نتوما البنات هانتوما غتشوفوا يعني الحاجه سهلوها تتسهل، خلوها راه ماشي تسمعوا باط بغيزي باط فيتيت هذه تتخلعوا، لا راه كلشي فيه دقيق فيه زبده فيه عادي ما راه كلشي ساهل. ها نتوما البنات شفتوا كيفاش جمعات. صافي دابا انا غنحبس ما غنزيد لا ماء لا حتى شي حاجه، صافي غنحيدها غنديرها في السلوفان وغنحطها في الثلاجه باش تماسك ليا عاد باش نطلقها. ملي تبغوا تطلقوها من الاحسن ما بين جوج بلاستيكات اولا اللي بغيتو ديروا دقيق ديروا، انا درت غير دقيق الصراحه غير باش ما تمحنكمش زعما ملي تبغوا تطلقوها وصافي تبقى تقطع لكم. هنا غناخذ واحد كاسونس ديال الحليب، يعني على حسب الجهد ديالي انايا درت معاه 1 المعلقه ونص ديال النشا. هنا ما تصوراتش المعلقه الاولى زدت معاه واحد 2 معالق كبار ديال السكر، يعني حاولت مع عامرين تحاولوا تنقص السكر، انا مازال غادي غنحليو التفاح. صافي واحد فانيا ضروريه والزهر، حيت بالنسبه لي انا غادي ندير التفاح فيه القرفه، يعني كتواتى القرفه مع الزهر كيجي زوين. ما بغيتوش ديروه ما ديروش، ولكن غير تبعوا هاد الخطوات هادو غتجيكم واعره. الزهر مع الفانيا مع النشا مع الحليب مع السكر غنخلطهم ونحطهم فوق البوطه حتى يغلاو مع بعضياتهم. من بعد هنايا غادي نجيب المول غادي نعبرو بحال هكا، راه كيفاش عبرتو شفتوا واش هو هذاك ولا ماشي هو هذاك. وغادي نهز العجينه ديالي وغادي نحطها في المول نسرحها عاد باش نخوي عليها الكريمه اللي غادا تكون ديك الساعه راها طابت ليا وجدات، نخليها غير تدفى واحد شويه
وغادي نخويها عليها. هنا راه غادي نقادو حتى تتقاد كامله. شو راه كتقطع لكم شويه، ولكن راه ساهله في الخدمه، راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. راه واخا تقطع لك جهه، خدي الطرف من جهه اخرى ولحمي هذيك الجهه. بحال دابا ديك البلاصه اللي عندي انا طالعه، راه غنقطعها بالموس وغنبقى تنقاده بحال هكا كيف ما شفتوا معايا. دابا غادي ندوز باش نوجد التفاح. انا درت هنايا غير معلقه كبيره عامره ديال السكر، نتوما ديروا جوج، ديروا ثلاثه اللي حبيتو. صافي غادي نزيد عليها شويه معلقه صغيره عامره ديال القرفه، وغادي نخليها، ومعلقه كبيره ديال الزبده هي اللي درت فيها داك السكر. داب السكر والقرفه عاد دابا زدت واحد الكميه ديال التفاح، وزدت عليها واحد المعلقه كبيره عامره ديال النشا. صافي غنديو غادي نجيبوه راه دغيا دغيا، شتوه هو نشف ونشف منه داك الماء ديالو كامل. صافي غادي نحيدو. جبت الكريمه ديالي بعد ما وجدات. هنا راه زربت عليها انا، راه واخا باقا سخونه حيت قرب الفطور. صافي خويتها هنايا في الفوق هاد لاباط هادي بعد ما تقبتها البنات. ضروري ما تنساوش تقبوها، ما ديوش عليا انا. المهم اللي كنقول لكم، ولكن راه يعني حتى كنشوف الحاجه حتى باش كنتفكر انني راه ما قلتهاش لكم. ضروري ملي تسرحوها غادي تقبوها. صافي درت الكريمه. ممكن انكم ديروا تفاح ولا ديروا الكريمه هي الفوقانيه، ممكن انكم ديروا كما درت انايا. شوفوا انا يدي كي دايرين، راه المهم الواقع المر خويت كلشي. المهم التفاح ديالي تا هو خويته فوق من هذيك الكريمه، وغادي ندخلها للفران. صافي ما غنزيد عليها حتى شي حاجه لانها هي كافيه وموفيه. هذاك الشيء اللي فيها كامل هو هذاك، يعني الحلاوه ديال الكريمه، الحلاوه ديال السكر، كتجي من ألذ واروع ما يكون البنات. وشي حاجه مغايره في التحليه، ممكن تسحروا بها، ممكن تحطوها مع الفطور، ممكن اللي عجبكم ديروه فيها. وها هي الفطيره ديالنا المالحه وجدات البنات وخرجتها من الفران. انا هنا غادي نقطعها. ممكن انكم تزوقوها نتوما ولكن هي في الاصل كتبقى فحال هكايا، هذا هو الاصل ديالها. وثانيا انا ما بقاش لي الوقت يعني باش نفكر انني نزوقها ولا شي حاجه اخرى. نتوما لكم واسع النظر. غادي نقطعها وغادي نخليها سامبل البنات. صافي ما غنزيد عليها حتى شي حاجه. المهم انني ساليت. الحوت هنا قليته. هنايا ما عرفتش صراحه سميتو، هذا ما فيه لا شوك لا والو، فيه غير القروش جايبه ليا ماما، ما عرفتش شنو سميتو، ولكن زوين وفن. ما فيه لا شوك لا حتى شي حاجه، فيه غير قروش الوسط كتحيديها وكتنوضي نيضه. حطيت حدا شويه ديال المطيشه. هنا الفطيره الحلوه رائعه ومن ألذ ما يكون البنات. ممكن ديروها بحال هكا، ممكن ديروها فرديه، تكون عائليه ولا فرديه، صراحه كل حاجه وحلاوتها. والفطيره المالحه ديالنا كما قلت لكم انا قطعتها وخليتها هكا سامبل. بنتي قالت لي انا نقطعها على ماما باش نوري متقرميله. قلت لها يلاه بنيتي، الله يحفظها ويحفظ كاع، يحفظ لكم كاع وليداتكم يا ربي امين. هادشي اللي كاين البنات. نتمنى اليوم الافكار يعجبوكم وتكونوا استفدتوا من الهضره اللي كنقول لكم اكثر من الوصفات، لان الوصفات راه موجودين في اليوتيوب. اي حاجه بغيتيها كتحلمي بها غتلقاي الغالي وغتلقاي الرخيص. يلا البنات نتهلاو ونتلاقاو في الفيديو الجاي باذن الرحمن. بسلامه.